وتنقول عرايس كفتة ما منفكر غير جمعة عائلة أصحاب نهار أحد أكل طيب. خلينا نشوف كيف نعمل أطيب عرايس كفتة. أول شيء بنبلش ب 600 جرام من مفرومة البقر الخشنة، 80% منها هبرة و20% منها لية أو دهن. فرامة اللحمة هي من الأدوات اللي لازم تكون موجودة عندكم بالمطبخ أو لازم تستثمروا فيها، صدقوني رح تستفيدوا منها بكتير وصفات. بنبلش على الوسط، نفرم اللحمة، بندور، بنطفي، وهلا بنرجع نزيد تقريبا نص باقة من البقدونس، كمان معهم بصلة 80 جرام، بنرجع بندور، وهلا من بعد ما نكون طحنا كل هالمكونات صار وقت نزيد البهارات. عندنا ملعقة صغيرة من الحر، ملعقة صغيرة من الملح، ملعقة صغيرة من السبع بهارات، تقريبا ربع ملعقة من البهار الأسود المطحون. بهالطريقة هيك بنكون عملنا خلطة الكفتة الوحيدة يلي حتستخدموها دايما ببيتكم. نرجع بنحط الكفتة على جنب، وهلا لفرجيكم علومية بتجنن. ملعقة صغيرة من الشطة الحمراء يلي عاملينها عنا بالبيت، وإذا ما بتعرفوا تعملوها كمان طلعوا بأعلى الشاشة لحتى تعرفوا كيف. بنزيد عليها زيت زيتون، نخلط بهذا الشكل. خبز نفتحه بهالطريقة، بنحط شوي من هالزيت جوا بهذا الشكل. من بعد ما نكون طليناها كلها بالزيت الحر، بنجيب بإيدينا شقفة صغيرة من الكفتة، بنحطها فوق الخبز، بنبلش نمدها بهي الطريقة. شوية ملح، كمان شوية بهار، بنسكر كمان، شوفوني منيح، شوي من هالزيت كمان من فوق بهيدا الشكل. ما تكتروا كتير بس لحتى نعطيها هاللون المميز من الطاولة اللي عنا على النار بهيدا الشكل. مقلية حامية كمان من فوق، نطلسها بهالزيت الحر يلي حضرناه. ومن بعد دقيقتين بس نقلب وشوفوا لي هاللون. نرجع هلا ننقلها على الطاولة، بس شوفوا لي ملا كفتة. لحتى نحضر دب خرج هاي الكفتة، بنحط شوي من المايونيز، تقريبا ملعقتين ونص صغار. بيرجع من بعدها كمان ملعقة من هالشطة المميزة تبعنا، نخلطها مظبوط بهيدا الشكل. نرجع على جنب، نجيب الكفتة بنقصها بهيدا الشكل. بس عم بتشوفوا معي شو عم شوف؟ مثل ما هن بنصفهم بهيدا الشكل. بس خبروني بشو عم بتفكروا هلأ؟ مش بجمعة مع الأصحاب ومع العائلة نهار أحد أحلى باربيكيو؟ شوفوا ملا الدب كمان بنحط حدهم بهالطريقة.